هو ايه ده ايه ده ايه الديب ويب ده؟ ايه اللي انا دخلت فيه ده؟ ايه ده تامر يا تامر تامر ايه؟ استنى، شكله مش تامر خالص. ده انا اللي بكتب على حد. تامر ممكن ليه يا استاذ تامر؟ في ايه؟ استهدى بالله. تركز معايا يا ريس لو سمحت. نمشيها يا استاذ تامر، اهم حاجه بقى. استاذ تامر اهدى. طب كلامي بتمشي مع بابا نويل وبابا نويل. لا ما تعملش الكلام ده قدام الكاميرا يا جماعه. مين اللي بتمشي مع بابا نويل دي؟ بابا نويل موضوعنا بابا نويل. بس انت عامل مشاكل بجد يعني. ايه ده؟ ايه الذكاء الاصطباحي اللي انا فيه ده؟ انت زعلان اللي هي لبست ماما نويل ومش ايه الخرا ده؟ ليه لابسه ليه كده؟ شكرا. طب لو لبست لها بابا نويل ما انا يا اخي انا شاب في العشرينات استحي والله اعمل اللي انتوا بتعملوه ده برجوله، بس يعني استمروا. هو انا عارف ان المجتمع عشان يتزن لازم يبقى كده يعني. دي طبيعه يعني، مش هينفع كلنا نبقى عقليه واحده. فتمام استمروا. مشي الموضوع. موقف مش محتاج بابا نويل. في كرامه يا ريس. صح كرامه. صح انت راجل محترم وانا همشي من هنا.